بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد في سلسلة لا بروغراماسيون دي جو اون جافا. واليوم ان شاء الله غنحركو الجوور ديالنا باستعمال لي توش ديال الكلافي. تحت الساعة الا خدمنا الجو كطلع بينا انا ماشي انا اللي كنتحكم في الجوور، هو غينزل بوحدو صافي. دابا وليت انا بغيت لما نكليكي على الاسهم اللي كاينين في الكلافي ديالي يتحرك بناء على السهم اللي كليكيت عليه. اذا اول حاجه غنحتاج اون كلاس كلافي. غنحتاج نكري اون كلاس جديده غنسميها كلافي و غتامبليمونتي واحد الانترفاس. دونك امبليمنت الانترفاس كي ليسنر. اون فوا كديرو امبليمونتي هاد الانترفاس هادي كيدير لك ايرور لان كاينين في هاد الانترفاس هادي دي ميثود ابستري خصك دير لهم لا ريديفينيسيون. غنجي هنايا الت اونطري implement all abstract methods. ها هي الو هنا كاينين ثلاثه د لي ميثود. لا ميثود الاولى كي تايب وهادي ما غنخدموش بها، ما نتكلموش عليها. لي دو ميثود الاخرين كي بريسد وكي هي توش في الكلافي. بريسد يعني ضغطتي عليها، يعني هاد لا ميثود هي اللي كتجيري انك تضغط على اون توش في الكلافي، وكنستعملوا هاد البارامتر هذا بيه باش كنعرفوا اين توش علاش ضغطنا. مزيان كي ريليزد هي طلقتي من لاتوش، ما بقيتيش ضاغط عليها، كنتي ضاغط على توش لما كتطلق منها. لا بغيتي شي حاجه طرا ديك الساعه كديرها في هاد لا ميثود هادي. ايوا دابا خصني نعرف اين الاتجاه اللي غيتحرك فيه هاد لو جوور ولا هاد لينمي، واش الفوق واش لتحت واش اغوش واش ادغوات. فهادو غنكريي دي فاريابل بوليان الا كان فيهم ترو. الا كان مثلا فاريابل او فيها ترو يعني راه الجوور خصو يتحرك لفوق، كان فيها فولس يعني الجوور ما يتحركش لفوق. ويمكن لي ندير هادشي في جوور، ولكن بما ان حتى لي زينمي ديالي تما كيتحركوا اغوش ادغوات كذا، فاذا المساله تكون خاصه بي زونتيتي فغنجي نديرها في لاكلاس جيرون اونتيتي. غنجي هنايا فوق من هادي وغنكري 4 ديال لي فاريابل برايفت بوليان نسميهم او فيرغول با فيرغول غوش اي فيرغول droite. وغندير لهم دي جيتر اي دي سيتر. هما حدي هنايا حتى هاد الطابلو نرجعوه برايفت وتا هو ندير ليه جيتر و سيتر. اذا نجي لتحت كليك دغوا انسرت كود جيتر اند سيتر ونسيليكسيوني كلشي. هما لي 4 فاريابل و الطابلو اللي سميتو اونتيتي كاملين غنجينيري لهم دي جيتر اند دي سيتر. ها هما مزيان. دونك هادشي اللي غنحتاج في لاكلاس جيرون اونتيتي. نرجع دابا لاكلاس كلافيي. خصني دابا لما نكليكي على لي توش نعرف اين توش اللي كليكيت عليها. كاين واحد لا ميثود سميتها جيت كي كود كتعلم كل توش بان نيميرو. غنديرو انت وندير هنا توش يعني لا توش اللي كليكيتي عليها ايكالا ونستعمل هاد لوبجي هذا قلت لكم اللي غنستعملوه ك او بوين. ولا ميثود اللي قلنا هي جيت كي كود. هانتوما لاحظوا اش كتقول فوق هنا returns the integer key code associated with the key in this event. يعني كترجع لك لونتيي اللي متصل بلا توش اللي كليكيتي على هاد الساعه هادي. اذا كل توش في الكلافي ديالنا راه عندها واحد الرقم كيمثلها. لما كتكليكي على توش لورديناتور كيقرا داك الرقم اللي كيمثل لا توش فكيعرف راك كليكيتي على اذا جيت كي كود كتجيب لي داك لو نومبر كنحطوه في لا فاريابل توش هنا. اذا حنا دابا نقولوا لا توش حنا عرفناها. دابا باش غنعرف فينا هو لو جوور ديالي، لان الجوور ديالي كاين فهاد لي زونتيتي هادو، فخصني نحرك غير لو جوور ديالي. اذا خصني ندوز على هاد الطابلو هذا وتلقى لو جوور عاد نحركو. اذا بما انني خصني ندوز على طابلو فغنستعمل لا بوكل فور. فغنجي هنايا فور وغندوز على دي زونتيتي غندير هنا اونتيتي كنستعمل لا بوكل فور ايتش وغنسمي هاد لوبجي طومبورير اونتيتي دو بوين. فين غتقلب عليه في هاد اونتيتي هادي ياك. ايوا هاد اونتيتي باش نحصل لاكسي ليها خصني نكريي ان جيرون اونتيتي. انا ما عنديش اكسي لهاد لا كلاس هادي فخصني نكريي ان اوبجي. غنجي هنايا ونكريي ان اوبجي جيرون اونتيتي ونسميه جيرون وندير ليه l'initialisation في الكونستركتور. غنجي نكري هنا كونستركتور ها هو كونستركتور بارامتري باستعمال هاد جيرون. جا ها هو دابا انيسياليزا ليا مزيان.
نجي دابا غنستعمل داك لوبجي اللي هو جيرون بوان وخصني نجيب داك الطابلو فغنستعمل الجيتا ديالو ها هو جيت اونتيتي. اذا دابا كنقول ليه قلب ليا في لي زونتيتي اللي كاينين في هاد الطابلو اونتيتي اللي كاين في هاد لا كلاس هادي تتلقى هي لو جوور. اذا غندخل داخل ونقلب امتى غنلقى لو جوور. الوغ هنا مسألة اخرى خصني ايدونتيفي لو جوور بشي حاجة باش نعرف واش هاد لونتيتي جوور ولا انمي ولا بريك ولا ماكلة ولا. الوغ هنا نستعملو لي زينيميراسيون. لي زينيميراسيون راني شرحتهم في جافا بور ديبيتون. رجعوا الفيديو ديال جافا بور ديبيتون باش تعرفوا شنو هو انيميراسيون اللي ما عرفهاش. دونك غنكري اون انيميراسيون غنسميها ايدي اونتيتي. ومبدئيا غنعطيها جوج ديال لي زونتيتي غنعطيها لونتيتي جوور و انمي. اذا هاد لينيميراسيون هادي الغرض منها تيدونتيفي كل اونتيتي شنو هي واش جوور ولا انمي ولا بريك اكسيتيرا. اذا فيما نكري اون اونتيتي خصني نعطيها ان ايدونتيفيكاتور خصني نعطيها واحد من هاد لي فالور اللي غتكون هنايا. فاش نجي دابا الاونتيتي هنايا ما نبقاش نعطيها في لا كرياسيون غير الاكس والايكغيك غنولي نعطيها اوسي ان ايدونتيفيكاتور هذا. اذا غنجي الفوق هنايا وندير بروتيكتد ايدي اونتيتي ونسميه ايدي ايدونتيفيكاتور ونجي لداخل هنايا ونزيدو كوم بارامتر لان بغيتو تعطى اوتوماتيكمون مع لا كرياسيون دو شاك اونتيتي. غنكوبي هادي كونترول سي كونترول في نجي هنا وندير ليه لينيسياليزاسيون غندير 10 بوان ايدي ايكالا ايدي صحيح. غيدير لي هذا اون ايرور علاش لان جوور راه هو ثمن اونتيتي وهنا يلاه عاطيها دو بارامتر فخصك تزيد لي زوطر. فغنكوبيي هذا كوبيي ونجي هنايا فيرغول كولي وندخل داخل وهنا نعطيه ايدي. غيدير لي دابا اون ايرور في جو علاش خصك تبقى تابع لي زيرور لان في لو جوور لما كريتو هنايا يلاه عاطيه دو بارامتر ولما كيرجع لاكلاس جوور كيلقى كلشي داير لي دابا 3 بارامتر فخصك تعطي ان ايدونتيفيكاتور لوردر لا كرياسيون. فاش تكون كتكري خصك تعطي ان ايدونتيفيكاتور. اذا غنجي هنايا ونستعمل دابا هاد ايدي اونتيتي غندير ايدي اونتيتي جوور. اذا كنقول ليه هاد لوبجي اللي كنكري راه النوع ديالو جوور هذا هو من هاد لاين. اذا دابا راني ايدونتيفيت كل اوبجي غنكرييه كل اونتيتي غنكريها خصني ضروري نعطيه ايدونتيفيكاسيون باش فاش نحتاج ندير ليها لابيل ونحتاج نعرف اين اوبجي مع من كنتعامل دابا نشوف غير الايدونتيفيكاتور ديالو نعرف مع من كنتعامل. دابا هاد لوبجي هذا راني عارف كنتعامل مع ان جوور ماشي حيت هاد السميه هادي اللي بيناتها ليا هنا واخا تسمي احمد علي سمي اللي بغيتي تسمي قدور هنايا باش عرفتو راه ان جوور بهاد ليدونتيفيكاتور مزيان. رجع دابا للكلافي الوغ خصني نقلب على لو جوور هو اللي غيتحرك. غندير اف لونتيتي اللي لقيت هاد لونتيتي اونتيتي بوان جيت الوغ خصني نستعمل ان جيتر باش نجيب الاي دي. اذا غنجي لونتيتي نجي لتحت انسيت كود جيتر اند سيتر ندير حتى الاي دي جيتر اند سيتر باش نحصل لاكسي ليهم لان دابا لما بغيت نجي هنايا ونحصل لاكسي ما لقيتوش. اذا اونغيستري دابا نجي لهنايا ولادة دابا بوان جيت هانتوما كتلاحظوا بانت لي جيت اي دي شتا. اذا دابا غنعرف الاي دي ديالو. اذا جيت اي دي الا لقيتو كيساوي اي دي جوور يعني الا كانت لونتيتي اللي دزتي عليها في لو طابلو ديالي الاي دي ديالها هو اي دي جوور يعني راه هاد لونتيتي هادي راه سي ان جوور. اذا خصك تحركها لي يا سيدي. اذا ما تحركها تتاكد راه لو جوور مزيان. دابا انا خصني نحركو هنا فين غنستعمل دابا هاد لي 4 فاريابل اللي كرييت هنا الفوق لتحت اغوشي ادروات. فهنا غندير 4 كونديسيون. اذا كانت لا توش اللي كليكيتي عليها لا توش ايكال كي ايفنت بوان في كا اب يعني الفوق يعني هنا كتقول لي الا كانت لا توش راه هي لا توش ديال السهم غادي للفوق. هذا هو معنى في كا اب. اش بغيتو يدير دابا هنا بغيتو هاد لا فالور هادي رجع فيها ترو خصني نغير القيمه اللي كاينه
فيها، فغنستعمل setter. ها هو السيتر، فين هو السيتر؟ set، فين هي set او، شا set او كتعطيها هنا اون فالور بوليان ترو ولا فولس. اذا غنجي هنايا وغندير جيرون بوان set او ونعطي لداخل ترو. يعني كنقول ليه دابا راه هاد لونتيتي هادي غتحرك الفوق، هذا هو معنى set او ترو. ايوا هاد لا لين غتكوبيا 3 فوا لكل جهه من الجهات. هنايا فيكا غتكون داون، داون هي اسفل، اذا هنا غتكون set با. الثالثه left، هنا غيكون set كوش. اخر وحده رايت هي اليمين، وهنا يكون set دغوات. ايوا هادو طرافاي اللي درتي هنا غدير بحالو هنا، غير هنا بلاصه ترو غتكون فولس، لان ما بقيتيش باغي يتحرك الفوق. لما كتطلق من لاتوش صافي بغيتي يحبس، اذا كاملين خصهم يرجعوا فولس. فغنجي نكوبي هاد الكود كامل، كونترول سي كونترول في، وغير هنا غندير فولس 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 اي فولس. وهكذا نكونو انتهينا من لا كلاس كلافي. باقي لي دابا جوج ديال الامور. المساله الاولى غنجي لو جو هنايا وسط الكونستركتور، وخصني ندير ما يسمى باجوتي ان كي ليسنر. فغنجي هنايا وغندير 10 بوان اد كي ليسنر. اد كي ليسنر يعني دير في هاد لا كلاس جو هادي واحد السيد كيتصنت. هذا هو معنى كي ليسنر، كنشبه لكم. كي هي توش، ليسنر هي مستمع، يعني دير لي واحد السيد هنا كيتصنت واش كليكينا على انتوش. اذا كليكيتي على انتوش خصك دير كدا وكديه. اذا خصك دائما تاجوتي هاد اد كي ليسنر في لا كلاس جو ديالك. الوغ شكون هو هاد كي ليسنر؟ هو هاد لا كلاس كلافي. اذا غنجي هنا لداخل وندير نيو كلافي، وكتاخد لداخل ان جيرون. لا كلاس كلافي في الكونستركتور ديالها فيها ان جيرون، هنا عندي ان جيرون، ان اوبجي جيرون هو اللي غنحطو هنا. مزيان. المساله الاخيره اللي خصني نزيد هي في لا كلاس جوور، لان لا كلاس جوور دابا اش كندير؟ كنحرك لو جوور ديالي رغم هاد التغييرات كاملين اللي درت. لاحظوا دابا اللي خدمت البروغرام شتي راه باقي لو جوور ديالي كيتحرك ماشي بالكلافي. خصني دابا ندير ليه هنا لا سيدي ما تتحرك الا بليتوش ديال الكلافي. اذا مبدئيا هاد دي اكس و دي ايكغيك اللي كان انيسيازيون من الاول بجوج لا، لان الجوور ديالي مبدئيا ما خصوش يتحرك. غنحيد هادشي وغنجي وسط لا ميثود ابديت وغندير الفوق دي اكس ايتيغالا 0 مبدئيا، و دي ايكغيك ايتيغالا 0 مبدئيا. يعني كنقول ليه مبدئيا ما تحركش ليا لو جوور. ونجي دابا ندخل لداخل ونقول ليه الا كليكيتي على زوج الفوقانيه حركوا ليا الفوق. اذا غنجي ندير اف اون كونديسيون، وباش غنعرفوا راه حركوا الفوق جينا للكلافي لقيتو الا كليكيت على توش السهم الفوقاني اش غيدير؟ لا فاريابل او غيرجع لي فيها ترو. ايوا نجي نتيستي هنايا الا كان لا فاريابل او فيها ترو حركوا ليا الفوق. اذا غنجي نستعمل هنا هاد لي فاريابل هادو اللي كاينين الفوق. ايوا ولا بغيت لاكسي ليهم خصني ان اوبجي من هاد لو جيرون. واش لو جوور عندي فيه ان اوبجي من جيرون؟ لا. اذا غنجي هنايا ونكري ان اوبجي من جيرون. اذا غندير جيرون اونتيتي ونسميه جيرون كيما سميتو في لي زوطخ كلاس، ونجي ندخل هنايا ونينيسياليزي كوم ان بارامتر. فغندير هنا جيرون اونتيتي ونسميه جيرون، ونجي لداخل وندير l'initialisation. Alors 10 point gérant est égal à gérant. غيدير ليا اون ايرور في لو جو. علاش؟ لان في لو جو لما كنكري ان جوور كنعطيه 3 ديال لي بارامتر، وانا هنا راني زدت ليه ان كاتريام بارامتر. فخصني نجي هنايا فيرغول وخصني نزيد ليه ان جيرون. فين هو؟ ها هو. كونترول سي نجي هنا كونترول في صافي كيزكع ليا. مزيان. نرجع دابا لو جوور. يس. الوغ دابا ولا عندي ان اوبجي جيرون فنجي نستعملو هنايا. فغندير جيرون بوان از او. از او يعني واش لا فاريابل او
فيها ترو، هذا هو معنى هاد لا لين هادي. الا كانت لا فاريابل او فيها ترو اش بغيتو يدير؟ بغيتو يتحرك ليا الفوق، اذا شكون اللي غيتغير؟ واش دي اكس ولا دي ايكغيك؟ دي اكس هي لا فيتاس اوريزونتال، دي ايكغيك هي لا فيتاس فيرتيكال، اذا اللي غيتغير هو دي ايكغيك. وشنو غنعطيها؟ حيد هادشي باش تكومبيلا ليا البروغرام. انا نخدم دابا البروغرام ديالي، هاد لو بوان هو قلنا هو 0 0. الا نزلتي لتحت القيمه ايكغيك كتزاد، الا طلعتي لفوق القيمه ايكغيك كتنقص، الا مشيتي ادغوات القيمه د الاكس كتزاد، الا مشيتي اغوش القيمه د الاكس كتنقص. اذا انا دابا باغي نطلع لفوق، اذا دي ايكغيك خصها تكون سالبه لان غادي في جهه نيجاتيف. اذا غنجي ندير دي ايكغيك، نرجع دابا ديك الكونديسيون اللي كانت عندي، دي ايكغيك ايت ايكال ا موان 2. نكوبي هاد لا لين هادي، كونترول سي كونترول في كونترول في اي كونترول في. ايوا ولا كان هنا از با، يعني با هي اللي فيها ترو، فالايكغيك خصو يكون بوزيتيف هاد المره. اذا جوج از غوش، يعني غادي اغوش، يعني القيمه د اكس غادا في الجهه نيجاتيف، اذا هنا دي اكس غيكون موان 2. از دغوات، القيمه دي اكس غتكون بوزيتيف. الوغ راني غنعاود نشرح، غير نخدم دابا البروغرام باش تلاحظوا بان داكشي اللي قلت باغي ندير راه وصلت ليه. لاحظوا دابا راني كنكليكي على جوج الكلافي، هو الجوغ ديالي كيتحرك، شفتوا؟ ولا زدت في السرعه ديالو، الا داز مثلا هنايا موان 5 5 موان 5 5 اونغيستري، نطفي هذا نعاود نخدمو. لاحظوا دابا شتي السرعه، انت كتحكم في السرعه شحال بغيتي، ها. اذا نرجع نشرح دابا غابيدمون. عرفت هاد الدرس هذا راه قصح من الدروس اللي دازو كاملين. انا اول حاجه احتاجيت اون كلاس سميتها كلافيي امبليمونطات ليا كيليسنر. الوغ كيليسنر هادي لانترفاس اللي فيها لي ميثود اللي كيجيريو لو كليك على اون توش في الكلافيي. وكاينه اون اوتر كلاس سميتها ماوس ليسنر، هذيك خاصه بلو كليك على لا سوري. حنا دابا في لو جو ديالنا ما غنستعملوش لا سوري، لو كنا غنستعملوها كنا غنامبليمونطيو حتى ديك لانترفاس. اذا كي ليسنر فيها ثلاثه ديال لي ميثود ابستراكت، كي تايب كي بريست كي ريليست. كي تايب ما عندنا ما نديرو بها. كي بريست هي لا ميثود اللي كتجيري لما كتضغط على اون توش في الكلافيي، وكي ريليست هي لا ميثود اللي كتجيري لما ما كتبقاش ضاغط على اون توش في الكلافيي. اول حاجه خصنا نعرف اين توش علاش ضغطتي، واش لا توش السهم اللي طايح الفوق، السهم اللي هابط لتحت، السهم اللي غادي ادغوت، ولا السهم اللي غادي اغوش. ومن بعد دابا نزيدو لان الجو غيبقى يطلق الخطاس، فنستعملو حتى لا توش اسباس. راه حنا نبدلو هنا هادشي ما يبقاش كيما هكا، غنزيدو فيه مسائل اخرى. مبدئيا بغيتي نحركو باش كنعرف لا توش اللي ضغطتي عليها باستعمال هاد لا لين هادي، لان كل توش عندها واحد لو نيميرو كيمثلها، فاش دينا داك لو نيميرو حطيناه في توش باستعمال هاد لا ميثود هادي. وخصني ندوز على لي زونتيتي اللي كاينين في لو جو ديالي كاملين. فين كاينين هاد لي زونتيتي هادو؟ هاد الافاي ليست هذا. اذا خصني اكسي لهاد الافاي ليست هذا. هادشي علاش احتاجينا نكريو ان اوبجي من لا كلاس جيرون باش يولي عندي لاكسيل لي ميثود اللي كاينين فيه. فاستعملت جيت اونتيتي باش نحصل لاكسيل لداك الافاي ليست. ايوا دخل لوسط البوكل فوق وبقى تقلب. الا لقيتي واحد لونتيتي راه هي اونتيتي جوور فحركها ليا بناء على اين توش علاش ضغطتي. الا ضغطتي على توش سهم الفوق فحركها ليا الفوق، ضغطتي على توش سهم لتحت فحركها ليا لتحت، اغوش اغوش ادغوات ادغوات. اذا لما كنرجع هذا ترو يعني كنقول لها سيدي لا فاريابل او راه فيها ترو. فاش كيجي لو جوور هنايا ويلقى لا فاريابل او فيها ترو كيحركو لك الفوق باستعمال لا فيتاس فيرتيكال. ولا ميم شوز في لي 4 فاريابل. وهذا المسألة الأخرى اللي زدنا أننا إيدونتيفينا كل أونتيتي في لو جو ديالنا باستعمال إنام سميتو اي دي أونتيتي. فمبدئيا يلا حاطين فيه جوور و إنمي، ولكن باقي دابا نزيدو فيه. فكل أونتيتي غنزيدها لو جو ديالي خصني اون فوا نكريها نديفيني شنا هي، واش جوور ولا إنمي ولا إكسيتيرا. فوالا. وآخر حاجة ما تنساوش اد كي ليسنر. راه الا ما درتيش اد كي ليسنر كاع هاد الخدمه زيرو. انا نكومونتي هادي
لاحظوا دابا غنخدم بروغرام. دابا واخا نعيا ما نضغط، لان ما قلتش لهنا تصنت الضغط على انتوش. واخا نعيا نضغط دابا هاد اد كيلا سنان كتقول لي هي تصنت، راه غيبداو يكليكيو على يتوش فطبق داكشي اللي قالوا لك وانت ما زدتيش. كي بغيتي يبدا يتصنت. اونغيستري. سكت دابا هذا نعاود نخدمو. لاحظوا هما دابا كيتحركوا. كنتمنى مسائل تكون واضحه، وعاودوا تصنتوا في الفيديو بليزيور فوا، راه فيه بزاف ديال المعلومات. حاولوا تضبطوا هاد الامور هادي قبل ما تدوزوا الفيديو اللي موراه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.